السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم، وحشتوني جدا جدا، وحشتوني بشكل لا تتخيلوه. رجعنا لكم مرة تانية. النهاردة هنتكلم في حلقة كويسة جدا عن حب الشباب. النهاردة حلقتنا هنتكلم فيها وهنكمل فيها سلسلة العناية بالبشرة. هنتكلم عن علاج حب الشباب وهنناقش فيها الأسئلة اللي انتوا بعتوها. ايه هو حب الشباب؟ بيحصل ازاي؟ وليه بيحصل لي انا؟ هنتكلم عن ايه هو رجيم العلاج بالكامل. استخدم ايه الغسول اللي استخدمه، الكريم اللي استخدمه، لو وشي مشدود استخدم ايه مضاد حيوي، امتى استخدم الروأكيوتان او الايزو تريتوناين. طيب، رقم 3 ايه هو احسن البراندات اللي موجودة في السوق. رقم 4 ايه هي النصايح علشان احافظ على بشرة صافية وما فيهاش حبوب. طبعا زي ما اتعودتوا، لو يهمكم كل التفاصيل اللي احنا هنتكلم عنها النهارده يبقى اهلا وسهلا بيكم. انا عمرو ابو بكر ودي جوه الصيدليه، ويلا بينا نبدا دلوقتي. يلا بينا من جوه الصيدليه. ساهم في الحلقه النهارده، ساهم في اعداد الحلقه النهارده الدكتوره شهد ابو شقره، شكرا جزيلا. طيب، حب الشباب الاكني ممكن تبقى شكلها كده، وممكن تبقى شكلها كده، وممكن تبقى شكلها كده. من حبة صغيرة لالتهاب جامد جدا متعب ومؤلم، وللأسف بيكون شكله سيء. حب الشباب بيطلع في الوجه، بيطلع على الأكتاف، وبيطلع أسفل الظهر كمان. طيب، بيحصل ازاي حب الشباب؟ علشان نفهم، علشان لما اجي اتكلم في العلاج هربط العلاج بالأسباب علشان نكون واضحين ونكون منهجيين في العلاج. لو جينا بصينا على تركيبة الجلد وحكمة ربنا، هنلاقي ربنا خلق غدد في الجلد بتفرز عرق. العرق ده بيفرز علشان يرطب الجلد علشان الحر. كل ما الجو يبقى حر كل ما جسمك يفرز عرق علشان يرطب ده، عشان يحمي الاعضاء اللي جوه جسمك انها تتاثر بالحراره اللي بره. هل العرق اللي بيطلع ده بيطلع ميه بس؟ لا، بيطلع ميه مع زيوت. الزيوت دي بتطلع من المسامات اللي موجوده في البشره. طيب، انت في الطبيعي لما تغسل وشك بتروح الزيوت دي وخلصنا. لو جينا بصينا برضو على الجلد هنلاقي الجلد فيه حاجه كمان، في الخلايا الجلد دي ربنا خلقها ان هي ليها دوره حياه. بعد فتره بتموت وتبدا خلايا تانية تتجدد، والعمليه دي بتحصل بشكل مستمر. رقم 3 ان في خلايا او في بكتيريا بتبقى عايشه على الجلد. تمام، البكتيريا دي في الحالات الطبيعيه ما بتعملش اي مشكله، لكن في بعض الحالات بتتجنن وتبدا تهاجم الجلد. طيب، لو جينا نبص ان هو على الثلاث حاجات دول، طب في الطبيعي مع الانسان الطبيعي ما بيحصلش اي مشكله، لكن لو تخيلنا او تعالوا نبص بيحصل الموضوع ازاي. بيحصل افراز كبير قوي للزيوت والدهون في البشره، فتبدا تتجمع. بنلاقي الاشخاص اللي عندهم حبوب بنلاقي عندهم ان خلايا الجلد بتتجدد بشكل سريع، فبيتتراكم الخلايا الميته على البشره. طبعا الميه والصابون العادي ما بيشيلوش الخلايا دي، تفضل موجوده. لما مع زياده الزيوت والدهون دي بتتجمع شويه خلايا من الميته دي مع شويه دهون ويعملوا خليط كده شبه الاسمنت. يبدأ الخليط ده يدخل في المسام ويبدأ يقفلها مع الوقت. طيب، تخيلوا معايا لو احنا قفلنا المسامات دي، هل الجسم بيعرف ان انا المسامات دي مقفولة فما تطلعش دهون عندي؟ لا، الجسم بيفضل يطلع دهون برضه. فالدهون تيجي تطلع، الزيوت دي تيجي تطلع من المسامات ما تلاقي القناة مقفولة، فتبدأ تعمل ايه؟ فتبدأ تتجمع تحت الجلد، تبدأ تكبر وتتجمع تحت الجلد. وهنا انت بتبدأ تحس ان انا عندي حباية تحت الجلد، تبدأ تألمك. الموضوع ممكن يقف عند كده، وممكن الموضوع يتطور ان هي تنفجر، تعمل حبايه والحبايه دي تنفجر ويبقى فيه التهاب واحمرار شديد جدا. ممكن البكتيريا اللي انا قلت لكم عليها اللي هي عايشه على الجلد دي تيجي وتبدا تلاقي وسط جميل موجود فيه زيوت والتهاب وتبدا تشتغل وتبدا تعمل لك الحبوب. تيجي حضرتك تغسل وشك او تمسك ايدك او تعمل اي حاجه او تكرش في الحبايه، فتبدا تنقل الموضوع من مكان لمكان تاني، او تحط الفوطه وتبدا تنشف جامد من الفوطه، فالموضوع برضو يزيد معاك. وده ببساطة أسباب الأساسية لحب الشباب. يبقى احنا عندنا ممكن نختصرهم في 3 أسباب: زيادة إفراز الدهون، زيادة الخلايا الميتة وتجدد الخلايا بيحصل بشكل مستمر، وثالث حاجة البكتيريا. طبعا ال3 حاجات دول بيعملوا حبوب، بيعملوا احمرار، بيعملوا رؤوس السوداء، بيعملوا الرؤوس
البيضة ويبدأ الموضوع يكون فيه التهاب وألم، وبيزيد بقى الموضوع، شكل الواحد بيبقى متغير، شكل الواحد بيبقى وحش، وكمان الاكتئاب والزعل بيزيد. طيب السؤال دلوقتي، هل في عوامل بتزود ان الحاجات دي تحصل او ان حب الشباب يحصل؟ طبعا. خلينا نعد مع بعض. اول حاجه هي الهرمونات. اختلاف الهرمونات بيلعب دور كبير جدا، خصوصا ايه؟ خصوصا هرمون الذكوره. لما بيزيد هرمون الذكوره، وطبعا هو بيزيد هرمون الذكوره في فتره المراهقه، عشان كده ده اكتر فتره بيحصل فيها حب شباب، بيزيد افراز الدهون، بيزيد الخلايا الدهنيه، فبيزيد افراز الدهون فبتزيد الاصابه. تاني حاجه، اثناء الدوره الشهريه لما بيحصل لخبطه في الهرمونات وبيقل هرمون البروجستيرون، وبرده ده بيبقى ليه تاثير ان هو يزود افراز الدهون، فبرده بيسوء الموضوع. ثالث حاجه، الضغط النفسي والاسترس، ده برده بيزود افراز الدهون وبيخلي الخلايا تتجدد بشكل سريع، فبيحصل مشكله. رقم 4، انك تاكل سكر وحلويات ونشويات وزياده، ده بيخلي الانسولين يطلع في السماء وبيزود كل الحاجات اللي احنا قلنا عليها. هو اوقات كتير جدا الامتناع بس عن النشويات والحلويات بيكون حل لحب الشباب. رقم 5 اللي ناس كتير ما بتاخدش بالها منها، هو استخدام انواع المكياج الرخيصه واللي بتتساب على البشره لفتره طويله، ولو حتى مش مكياج رخيص، لو انت جايب احلى مكياج واحلى براند في الدنيا وحطيته على وشك وسبته يوم يومين، ما هو بيقفل المسامات مع الزيوت اللي وشك بيفرزها، فهو اوتوماتيك هيسوق لك او هيسوق لك الموضوع بشكل كبير جدا. فناخد بالنا من الحاجات دي. كده احنا عرفنا ايه هو حب الشباب، وعرفنا برضو هو بيحصل ازاي وليه، وايه الحاجات اللي بتزود حب الشباب انه يحصل. طبعا من الشرح اللي فات نفهم انه علشان يخف حب الشباب لازم اشيل الاسباب اللي احنا اتكلمنا عنها، والاسباب هم 3 اسباب زي ما قلنا: دهون، افراز دهون، عندي مسامات مقفوله وخلايا ميته بتبقى موجوده، وعندي في بكتيريا بتعمل الالتهاب اللي موجود. طبعا خلونا نتفق من الاول ان مفيش حاجه واحده هتعالج حب الشباب، العلاج لازم يكون روتين متكامل للبشره، وانا هحاول ان شاء الله اوريكم اكتر من اختيار بحيث ان هو يلائم جميع انواع البشره. اول حاجه في العلاج هو انك تستخدمي غسول للبشره. ايه فايده الغسول؟ الغسول فايدته ان هو يشيل افراز الزيوت الموجوده، وكمان يشيل معاها خلايا الجلد الميته. طبعا الغسول اغلب الحاجات اللي فيه بيبقى موجود علشان يعمل كل الحاجات دي، واحيانا بيكون معاه حاجات مضاده للبكتيريا. طيب ايه انواع الغسول اللي احنا بنوصي بيها النهارده؟ اول حاجه معانا هنلاقي ان هو الفيتشي نورماديرم جل، ده من شركه فيتشي. ده بيحتوي على ايه؟ بيحتوي على ماده السالسيليت، اللي هو بيشتغل، ماده السالسيليت بتشتغل ان هو بيقشر خلايا الجلد الميته، فهينظف كل الخلايا الجلد الميته. كمان بيحتوي على الزنك بيخلي الجلد شكله مش بيلمع، وبيساعد ان الزيوت اللي فيها تقل. كمان بيحتوي على الهيالورونيك اسيد المرطب الجميل اللي بيبدا يخلي الجلد مش مشدود، لان اي حاجه في الدنيا لو جينا بصينا اي حاجه بتعمل تقشير بتخلي الجلد مشدود، فاحنا لازم نخلي معاها حاجه مرطب يكون اساسه ميه، وده المهم ان احنا نعرفه النهارده في حلقه النهارده. البشره الدهنيه انا ما ينفعش استخدم معاها كريمات تكون مليانه زيوت، انا عندي المشكله من الزيوت، وانت لما بتحط الزيوت عليها فانت هنا بتخلي الموضوع يسوء. فاحنا لازم لما نستخدم اي حاجه يكون البيز بتاعها ميه، زي ايه؟ زي حاجات زي الهيالورونيك اسيد اللي احنا اتكلمنا عنه من شويه. كمان الفيتشي نورماديرم اللي احنا شايفينه دلوقتي بيحتوي كمان على البروبايوتيك، والبروبايوتيك البكتيريا النافعه لوجودها على البشره بتساعد بشكل كبير جدا ان هو يتخلص من اي بكتيريا تاني ممكن تسبب اي نوع من العدوى او اي نوع من الالتهاب. ده كان اول نوع. تاني نوع من الغسول هو دكتور جراندل 2-in-1 كلينزنج فوم اللي احنا شايفينه دلوقتي. ده نوع الماني جميل بيحتوي على احماض الفواكه، احماض الفواكه اللي هي معروفه ان هي بتقشر بشكل خفيف جدا الخلايا الجلد الميته، وبتشيل معاها زياده افراز الدهون. ثالث نوع اللي هو ممكن نختار منهم هو البرو اكتيف كلينزر اللي احنا شايفينه ده، وده بيحتوي على ماده جميله جدا اسمها البنزايل بيروكسيد. البنزايل بيروكسيد بيعتبر اصلا مضاد للبكتيريا،
مضاد للبكتيريا من خلال افراز الاكسجين فيه، فبيبدا يحارب البكتيريا المسببه للالتهاب هنا. طبعا احنا هنختار نوع من الانواع اللي انا قلت عليهم دول على حسب وجوده في القصه. انا برجح ايه؟ طبعا انا لو هستخدم فيتشي النورماديرم، لان هو التركيبه بتاعته شامله حاجات كتير جدا، فبالنسبه لي هيكون اظبط. الغسول طبعا لما بنيجي بنبدا نغسل سواء فوم او جل بنستخدمه بالميه، ونبدا نغسل الوش بشكل ظريف بشكل كويس بالميه، وبعد ما نخلص لازم ننشف الوش مش بفوطه وتبدا تفرك وشك، تنشف الوش بمناديل بشكل تابنج كده علشان ما تزودش الالتهاب اللي موجود. تاني حاجه معانا في العلاج هو علاج موضعي مكان الحبوب والالتهاب. ولو جينا بصينا هنلاقي ان كانت اشهر حاجه موجوده في السوق بتعالج الحبوب دي، كنا بنستخدم ميكس من حاجتين. كنا بنستخدم الديفرين جل، كنا بنستخدم البنزاك اي سي. البنزاك اي سي لانه في ماده البنزايل بيروكسيد اللي هي لسه قايلين عليها اللي هي مضاده للبكتيريا، وكنا بنستخدم الديفرين اللي هو فيه ماده الادابلين اللي جايه من الريتينول، اللي هي بتعمل ايه؟ وظيفتها ان هي كانت بتساعد ان هي بتقشر خلايا الجلد الميته. طيب كنا بنستخدم ده مع ده ونعمل منه ميكس خفيف كده. وبعدين جت شركه اسمها شركه جالديرما اللي هي عملت هي الميكس ده في حاجه واحده اسمه بيديو جل اللي احنا شايفينه ده. بيديو جل بيحتوي على الاثنين دول، على البنزاك اي سي وعلى الديفرين اللي هو ماده الادابلين. فهنا هيشتغل بالاثنين، هيشتغل بان هو مضاد للبكتيريا وهيشتغل ان هو بيقشر الجلد. طيب هل بستخدمه على كافه الوش؟ لا، بستخدمه بس على مكان الحبوب مرتين في اليوم. لما بستخدمه بيبدا يشيل خلايا الجلد الميته، بيبدا يقشر الجلد، يبدا يشيل البكتيريا، الزيوت بتقل، فتبدا تلاقي المسامات بتبدا ترجع تفتح من تاني، الحبوب الرؤوس السوداء والرؤوس البيضاء بتبدا تختفي تدريجيا. بعدين الحاجه الثالثه اللي احنا محتاجين نستخدمها، محتاجين نستخدم حاجه على كافه الوش، حاجه يبقى معاها مرطب خفيف، حاجه تبقى بتزود العلاج معاها مقشر خفيف على البشره، وحاجه تكون معاها برضو حاجه تبدا تمتص الزيوت بشكل كويس بحيث ان هي تدينا تاثير ثلاثي زي ما بيقول. زي ايه؟ طب عندنا اختيارات. اول اختيار هو الفيتشي نورماديرم سوليوشن اللي هو اللي انتم شايفينه ده، برضو هو عامل زي الغسول بالظبط، هو مزيج من السالسليت اللي هو بيقشر مع الهيالورونيك اسيد المرطب مع بروبايوتيك ومع زنك علشان يبدا ينشف الدهون. بيدهن على الوش بالكامل الصبح وبالليل. طيب لو انا مش لاقي النورماديرم اللي هو بتاع شركه فيتشي، ممكن اروح لشركه لاروش بوزي اللي هو الافاكلار كي. الافاكلار كي اللي احنا شايفينه دلوقتي برضو جميل جدا، فيه برضو ماده السالسليت، فيه زنك وفيه سيليكا، بيدهن على كافه الوش وبرضو بيدي نفس التأثير الجميل بتاع النورماديرم. طبعا لو انا بستخدم اي حاجه بتقشر الوش، اي حاجه بستخدمها علشان تعالج الحبوب، تقشر الوش، تشيل بقايا الزيوت، لازم وحتما ولابد ومش عارف اقول لازم نستخدم واقي شمس. واقي الشمس يا جماعه اساسي جدا في الحر اللي احنا فيه ده. واقي الشمس لما نيجي نستخدمه لازم نستخدم واقي شمس ما يكونش كريم، ممنوع نستخدم كريم فيه زيوت على البشره الدهنيه لان هو هيسوء الموضوع. لازم لما نيجي نختار حاجه سان بلوك نستخدم حاجه تكون لايبولوشن، نستخدم حاجه تكون لوشن خفيف يكون نسبه الدهون فيها اقل. طبعا لو جينا بصينا للكريمات، الكريم بيكون نسبه الدهون او الزيوت فيها اكتر من اللوشن، تمام؟ بس يعني نركز. طيب هل هنستخدم يعني احنا يعني الدكاتره كتير بتكتب المضاد الحيوي، والمضاد الحيوي جميل جدا لما بيكون فيه التهاب وبكتيريا، فاحنا بننصح ان احنا ناخد حاجه زي الفيبرومايسين، بناخد حبه كل يوم لمده 20 يوم، بتبدا كويسه جدا وبتدي نتيجه كويسه. لو حسينا ان الوش مشدود جدا وحسينا ان في الم وحاسس ان وشك مشدود بعد فتره من العلاج، فممكن تضيف مرطب يكون اساسه ميه او البيز بتاعه ميه زي دكتور جراندل الهيدرو اكتيف اوكسجين. ده من احلى الحاجات اللي ممكن تستخدم للبشره علشان تكون مرطبه من غير ما تعمل اي نوع من الحبوب.
طيب سؤال اكيد جه في بالي دلوقتي، هل الحاجات اللي انا هاخدها دي هتجيب معايا نتيجه بعد قد ايه؟ خلينا نكون واضحين ان علاج الحبوب بياخد شويه وقت، لكن هتبداي تشوفي نتيجه كويسه جدا في خلال اسبوعين من استخدام الحاجات مع بعض، واستخدام الرجيم كامل مش حاجه واحده فيهم. استخدام الرجيم كامل هيجيب معاكي الرجيم، احنا بنقول الرجيم العلاجي اللي هو الحاجات اللي احنا قلنا عليها فوق. خلي بالنا ان هو في اول ايام من العلاج هتلاقوا مع استخدام الكريمات والحبوب هتلاقوا الاحمرار زاد، هتلاقوا ممكن الحبوب تزيد، وهتبدا تدريجيا الموضوع يخف تماما. عامل زي ما يكون عندك دمل او ما يكون عندك خراج، واول لما بتحط عليه الكريم بيبدا ينفخ ويكبر، وبعد كده بعدها بيومين بيبدا يقل تماما تدريجيا ويبدا يروح. طيب الحالات اللي احنا قلنا عليها دي او العلاج اللي احنا قلنا عليه، اذا كان غسول، اذا كان كريم، اذا كان اللوشن، اذا كان سان بلوك، كل الكلام ده هيجيب نتيجه حلوه جدا لو الحاله اللي احنا كنا بنتكلم فيها هي الحاله المايلد او المودريت، اللي هي الحاله الخفيفه والحالات الوسط. لكن بيكون في حالات بيكون التهاب كبير جدا او التهاب قوي جدا، والعلاج ده للاسف ما بيجيبش نتيجه، فهنا الدكتور لازم يتدخل ويكتب حاجه زي الايزوتريتينوين، زي الاوريتان، زي الروأكيوتان، زي الكيور اكني. كل الحاجات دي هي ايزوتريتينوين، دي وظيفتها ان هي بتيجي عند الخلايا اللي هي بتفرز الدهون دي او الغدد اللي بتفرز الدهون دي، ويفصلها، يقطع كأنها مش موجوده، فما تفرزش اي نوع من الدهون، وبكده بيبدا يعمل جفاف تام في الموضوع ده، فبيبدا الموضوع يقل بشكل كبير جدا. فهو علاج ساحر جدا، لكن مشاكله وعيوبه كبيره جدا، منها ان هو ما ينفعش يتاخد لاي حد بيفكر ان هو يحمل في خلال الفتره اللي جايه، في خلال 5 سنين من دلوقتي. انت لازم الموضوع يكون تحت اشراف دكتور او تحت اشراف طبيب، لان هو بيأثر على الكبد، بيأثر على الكلى، فلازم يتاخد تحت اشراف طبيب. وطبعا في بلاد كبير، في اغلب البلاد تقريبا هو عامل زي هو كنترول ميديكيشن، يعني ما بيتاخدش الا بوصفه الادويه المراقبه. انا قلتها صح تقريبا، قلتها صح. فبس هو اوبشن موجود، وكان لازم نقول عليه للناس. هو من الحاجات اللي بيعمل جفاف كبير جدا في كل الجسم والبشره، فلازم الناس تبدا تستخدم ليب بالم، تبدا تستخدم كريمات مرطبه، تبدا تستخدم حاجات كتير جدا عشان تعالج الجفاف اللي بيحصل. كده نكون وصلنا لنهايه الحلقه. قبل ما نقفل، دي الروشته اللي احنا هناخدها، خلينا نختصر. لو جينا نتكلم في الروشته زي ما انتم شايفين كده، هنبدا بغسول النورماديرم بتاع فيتشي، هنكمل بعد الغسول نغسل الوش، وبعد كده ننشف بالتيشو، بعد كده هناخد الابيديو جيل نحطها على اماكن الحبوب بس صبح وبالليل، وبعد كده نبدا نحط اللي هو لاروش بوسيه اللي هو الافاكلار، نبدا ندهنه على البشره، ونبدا نحط الصن بلوك قبل ما نطلع من البيت، وبالليل نعمل نفس الكلام بدون الصن بلوك. لو احنا حسينا ان في جفاف شديد، فاحنا ممكن نحط حاجه تكون زي دكتور جراندل اللي هو الهيدرو اكتيف اوكسجين، وده عشان يكون مرطب لو احنا حسينا ان في البشره مشدوده. تمام، دي روشته. اتمنى الموضوع يكون نال على اعجابكم. قولوا لنا انتوا جربتوا ايه، وايه الحاجات اللي جابت معاكم نتيجه، وايه الحاجات اللي ما جابتش معاكم نتيجه، وايه البراندات اللي انتوا بتحبوها. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. طبعا في براندات كبيره جدا احنا ما اتكلمناش عنها. ستافيل مثلا عنده رينج كامل بيتكلم، افاكلار اللي هو الافاك لاروش بوسيه عنده، فيتشي عنده، بايوديرما عنده. بس انا اتكلمت على الحاجات اللي يمكن انا شايف ان هي بتجيب نتيجه بسرعه. اشوفكم على خير في حلقه جايه من جوه الصيدليه. كان معاكم عمرو ابو بكر. سلام. اتمنى يا رب الفيديو يعجبكم ويقدم لكم حاجه مختلفه، وتعبنا يا رب ما يروحش على الفاضي. لو نفسك تدعمنا وتساعدنا فالموضوع بسيط جدا، كل اللي عليك تعمله انك تعمل اشتراك او سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد بنقدمه اول باول. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لحساباتنا على السوشيال ميديا كلها. اعمل لايك وفولو، لان انا بيكم بكبر وبيكم بتشرف بالمتابعه. شكرا جزيلا. عمرو ابو بكر.